بنص كيلو مكرونه هتعملي وليمه. عايزه اقول لكم ولادي مخلصين مصروف البيت كده على الاندومي ده. اعملي بقى بالطريقه دي هتدعي لي دعوه حلوه. نبدا بسم الله ونصلي على الرسول. شويه ميه على النار وايه يغلوا معايا. احط حوالي مثلا نص معلقه كبيره من الملح، وكمان 3 معالق من الزيت، ومعايا هنا كيس اسباجيتي هكسره كده 2، وبعد كده اسقطه في قلب الميه. عايزه اديله نص تسويه مش اكتر، نص تسويه بس على نار عاليه كده. خلاص كده يعتبر خلاص نص تسويه بالظبط 50%، وهصفيه. خلاص كده زي الفل. ناخده بقى كده على المصفى ونصفيه. هصفيه كده من الميه، مش هشطف المكرونه ولا اي حاجه، هصفيها بس كده واسيبها تهدى شويه. انا هنا بس كنت بحط ميه كده في قلب الحوض نفسه كده اهديه شويه من الايه السخونيه. في نفس الحله اللي انا سلقت فيها المكرونه هحط كده فيها شويه ميه، حوالي مثلا 3 كوبايات كده من الميه. هحطها برده على النار. خلاص كده ايه ما تغلي معايا اهدي النار شويه على ما نعمل بقى الطشه بتاعه الاندومي، عشان اطش الطشه مع المكرونه. يعني طبعا المكرونه عملتها نص تسويه، سويتها بس 50%. معايا بقى كده في القلايه معلقتين زيت، عليهم 2 مكعب ماجي، 2 كده مكعب ماجي خضار او مكعب ماجي لحمه اي نوع انت بتحبيه، مع رشه ملح كده بسيطه، حوالي كده مثلا نص معلقه صغيره من الملح. نحط بقى البهارات بتاعتنا. هحط كده معلقه صغيره مليانه من بهارات الفراخ، وزيها معلقه صغيره مليانه من البابريكا، وكمان احط معلقه كبيره من الكاري، ومعايا نص معلقه صغيره او معلقه صغيره من الشطه البودر، على حسب طبعا ما بتحبوا الشطه سبايسي او بارده. كده معايا زي الفل مع مكعبين الماجي اللي انا حاططهم في الاول ده بطعم الخضار. كده معايا اللهم بارك زي الفل. كل ده بقى على النار كده على الزيت. عايزه اديهم كده تحميصه او طشه بسيطه، قيمه ان البهارات كده ريحتها تظهر معاكي على طول تطفي النار، وكده كده جاهزه معايا. هنا سقطت المكرونه لما الميه قلبت معايا، علشان يبقى ايه الطشه ما بتاخدش مني يعني ثانيه على النار. قيمه بس ما الميه تغلي معايا اروح جايه حاطه القلايه وطشه ايه الطشه بتاعتي. هنا بقى سقطت المكرونه لما الميه ايه غليت معايا. انا مديه طبعا المكرونه نص تسويه، ليه؟ علشان هديها مع الطشه دي غلوه كده او غلوتين، تاخد وتدي كده وتتشرب من التتبيله او الطشه اللي احنا عاملينها مع بعض دي. عايزه اقول لكم ريحه البهارات عسل كده اللهم بارك. معلقه كاري كبيره، ومعلقه صغيره من بهارات الفراخ، معلقه صغيره من البابريكا، وكمان 2 مكعب ماجي ورشه ملح. ننزل بقى بالطشه دي. انا هنا مشغله النار على المكرونه. يا سلام، عايزه اقول لكم الريحه تجنن. اندومي اندومي يعني، انسي بقى انك تشتريه من بره تاني. حاجه كده اللهم بارك. كنت عامله معاكم على فكره الفيديو ده من زمان جدا على اليوتيوب، بس كانت بتريكات تانية. تاخد بس غلوه كده او غلوتين وتطفي النار. كده حلو قوي، اللي هو اديتها غلوتين وطفيت النار. حتى مش بخلي المكرونه نفسها تبقى مستويه سوا اللي هو 100%، لا بديها مثلا 90%، بحيث السخونيه بعد كده ما تطفي النار السخونيه بتسوي بتدي يعني بقيه التسويه للمكرونه. عايزه بقى تزودي شطه تقللي شطه براحتك، شويه ميه بتاعتها كده عسل نحل. يا رب الفيديو يكون عجبكم، جربوها تعجبكم جدا.